صباح النور وصباح الفل والياسمين، إيش نحواكم؟ يا رب تكونوا بألف خير. صباح جديد ونهار جديد. اليوم حبيت نعدي معاكم نهاري، إن شاء الله يا رب يعجبكم الفيديو. دونك إن شاء الله نهاري تعدى بكل نشاط. حصيروا أول حاجة لهنا قمت بديت نحضر في الفطور. عندي شوية بسيسة غبرة، قلت نحضر للصغار شوية بسيسة. ديما إني نحب نحضر البسيسة فريشكا معناتها تلقاها جديدة، نحضرها على البلاصة، ما نحبهاش تقعد، خاطر كي تقعد تقر زيتها والحقيقة ما عادش ياكلوها لي. دونك هاني نحضر لهم بشوية بشوية. في صحيفة صغيرة نحط لهم شوية بسيسة، نحط لها السكر متاعها ونخلطها بزيت الزيتونة. وهاكا كان فما أي حاجة نحطها من فوق، فاكهة، جيجلين، أي حاجة نحطها لهم معاها. دونك واني الحقيقه حطيت لهم عليه الشاميه خاطر يحبوا برشا الشاميه، وكل مره حاسين نبدل لهم، كل مره نحط لهم مره شاميه مره جيجلين مره لوز. لهنا كملت خلطت البسيسه متاعي وحطيتها في صحفه باللار. خاطر ما يحبوش ياكلوا في البلاستيك، دونك نحط في حاجه باللار على الطاوله. ولنا قاموا الصغرونات باش نبعثهم من الحانوت يجيبوا الخبز. دونك الحانوت بحذايا بالضبط فرد تيتوار اصلا ما يشقوش الكياس، ذاك علاش نستخف بهم. ولهنا حطيت نعمل لهم في شويه اومليت ونعمل لهم في فطور الصباح معناتها. قعدت نحضر لهم و ميم طون نحضر لهم اللمجه نتاعهم. حصيل عندي لنا خبزة شواية، ما نعرفش شنو نسميها انتما، خبزة مدورة، وقلت نعمل لهم بها الساندويتشات متاع اللمجة. لهنا حطيت لهم اللازم في اللازم الحقيقة، حطيت لهم الحليب، زيت زيتونة، شامية، أومليت، زدتهم البسيسة، حاجة خفيفة وزيد تشبعهم. وهما الحقيقة ما يحبوش برشا حاجات يفرطوا ما ياكلوا ليش، دونك نحط الحاجة اللازمة في اللازمة. لهنا حضرت لهم الساندويتشات متاعهم. الحكة ما رفعتش باش ترصيلي نقص الساندويتش نقصه على 2. دونك قصيت لهم الكسكروت على 2 وحطيته لهم في البوتيه متاعهم، ونحط لهم شوية غلة الموجود. اني عندي مدنينة وعندي تفاح، حطيت لهم شوية شوية وقهو، هذيك هي لمجتهم. وبعد بطبيعة الحال نشدوا ثنيتنا للروضة وكالعادة هي تجري على رجلها وولدي على البسكلة. دونك مش نورمال والله، حصيروا حتى لين يسهل ربي ونشري حتى هي بسكلة يوليو زوز يتسابقوا. كهو نقعد ثنية كاملة ونحنا اجري واني نجي في جرتهم حتى لين نوصلوا للروضة. لهنا خذيت الساك متاعها من عندي، قلت لي ماما هاتا ياسر عليك، وعنتها رزينة برشا الساك الحقيقة، حطيتها في بسكلت خوا باش يهزها هو، يا اخي ما حبش لبستها هي. دونك لهنا وصلتهم كالعادة، وصلتهم من روضتهم، اتهنيت عليهم اللي هما وصلوا، وهو باش نرجع لك الدويرة ولك حوسة الدار وارجع هز وانفض وكل باش نعملها. حصيله اما قبل ما نبدا في الدار وفي حوسة الدار باش نمشي نعمل النسكافيه متاعي، نعمل اني فطوري خاطر اني ما نفطرش معاهم، حضر لهم الفطور ما هما فطروا اني حضرت اللمجة. دونك تقاني نجري نوصلهم للروضة ونرجع اني نعمل فطوري. هاكا خذيت النسكافيه وخذيت الكريستينا الصفراء بطبيعة عشقي، ولميت الطاولة متاعهم باش ما تقعدليش الدنيا مسخة. وبعد نقعد اني في عقل عقلي نشرب قهوتي، وبعد نقوم نلم داري ونشوف شنو عندي وشنو ما عنديش. حصيروا كيك معناها حاجات روتين اليومي. دونك حطيت حليبي باش يسخن، وحطيت لهنا نسكافيه كالعادة. والحقيقة من نشربها كان مركزة القهوة، ما نجمش نشربها معناتها من غير ما نركضها ما نجمش، دونك لازمني نركضها. وبعد باش تعمل هيك الكشكوشة البدينة، ولهنا حطيت الحليب يسخن، ما بين هو سخن ما اني كملت ركضت القهوة متاعي.
ولهنا قهوتي حضرت باش نصب قهوتي في كاسي، وباش نمشي نقعد في هدوء ونقعد نعمل قهوة. نحط حاجة الحقيقة نتفرج عليها في اليوتيوب، نحط حاجات باش معناتها نعطي لروحي الطاقة قبل ما نقوم للدار. دونك لهنا حطيت حتى دللت روحي، حطيت بسيستي، حطيت شنوش ناكل كهو. ولهنا هذا هو فطوري، نقعد نفطر في عقل عقلي، وبالطبيعة قريب يجي البامبينو. القعدة هذه باش ننساها. دونك لازمني نستغل وقتي كميل فوق. هكا بديت فطوري، وان شاء الله حتى انتم يكون فطوركم كيفي في الهدوء والسكينة. كهو لهنا بديت بالفطور، حبيت نصور معاكم كل شيء. وبعد ما كملت فطرت، قمت لميت الدنيا، لميت الطاولة، وباش نبدأ بالطبيعة الحوسة. الحقيقة في بالي صورت برشا حاجات، يخي طلع التليفون ما صور ليش. الحقيقة عملت دورة باهية في الدار. لميت الطاولة، حكيت باب الكوجينة زادة في حالة، حليت شبيبكاتي باش الدار تتهوى. دونك ما نحبش نحلهم على الصباح، نحلهم معناتها بعد ما نكمل اني فطوري، وبعد كي نبدا باش نبدا الحوسة وقتها نحل الشبابك، خاطر يقعدوا نهار كامل محلولين. الحقيقة نسكرهم كان في المغرب. وبديت في تنظيم السالة، هز انفض هز منه حط منه. مسحت لها غبرتها السالة وكهو. هذاك هو كيفاش يتعدى نهاري. عرفتوا لازم عبد يبدأ متشجع على الآخر باش يقوم ويلم الدنيا، على خاطر بحق الأم يلزمها برشا طاقة بعد تحضير الصغار وبعد تحضير اللمجة وتحضير الفطور. لازم هيك الطاقة الكل ناخذوها، ولازم عبد يبدأ في كامل قواه العقلية باش ينجم يلم الدنيا. دونك لهنا مسحت السالة ولميت المخادد، درت عليها السالة الكل على الجنابي متاعها، خاطر الصغار ديما يلعبوا لي في البارتيه هذيا، ديما يعفسوا لي، ديما يمسوا بيديهم، معناتها ديما تقع عندي التراس متاع الصغار. حاسيل وكملت السالة، وعندي بيت النوم زادة بالطبيعة جست الفرش، هي ما فيهاش حاجة كبيرة، فرش والقاعة. فرشت فرشي، مسحت بيت النوم ومن بعد فرشتها. حصيل كملت، عملت دورة صغيرة في بيتي، وعملت حاجات هيك معناتها الأساسية، وكهو دورة خفيفة وكهو. مسحت الكوافوز، فرشت الزرابي كهو. ومن بعد باش ندخل بطبيعة الحال الكوجينة. دونك ما عنديش برشا قضية، معناتها نقضي بشوية بشوية وكهو حتى لين نكمل لين يجيو الصغار. دونك لهنا بعد ما كملت مسحت وكملت ركحت، الحقيقة ما صورتش واني نمسح. دونك هاكا معناتها صورت كان اللازم في اللازم. ولهنا فرشت بيتي وكهو. هذه هي البيتا متاعي، وتوا باش نمسح لها الباب متاعها جوست شوي شوي. درت على البيبان الحقيقة متاع الدلك اللي كان مسحتهم، حكيتهم خاطر فاهم برشا بلايص متاع صوابع ومتاع يدين ومتاع شوكولاتة. دونك كل عديت عليهم ايدي باش يبداو نضيفين. ولا لهنا دخلت الكوجينة، مسحت الوجق خاطر بكله فتفات متاع خبز متاع فطور الصباح. هذا الغاز متاعي هذا مش نطيبه فيه، دونك معبي بالغبرة. مسحته زادة وركحته وكهو. ولهنا كملت مش كملت دونك عملت حاجة غسلت الماعون، مسحت الوجقات الأخرين، مسحت الفايونس. دونك هذاك الكل اللي عملته، والوقت في ساعة يجري مش نورمال. حصيله ما فيقش بالوقت إلا والصغيرات جابوا لي سيكانهم. دونك وش فرغ
السيكان متاعهم باش نحيلهم الحكة متاع اللمجة وش نحيلهم البيبس الماء ونعلق لهم السيكان حتى الغدوة زاد نعاودو نعبيهم كهو. هذاك كيفاش نعدي وقتي كي يبداو الصغار في الروضة معناتها كله. الحقيقة ناخد وقت كبير في قهوة الصباح، نحب ديما نقعد في هيك في هدوء ونقعد كالم شوية نعمل قهوتي وبعد نقوم لشوري الحقيقة. ولهنا بعد ما كملت كل شيء كلمتني جويرتي مشي نعمل قهوة مع بعضنا بالطبيعة بحذاها وقعدنا هيك بحذا العصيفرات عملنا قهوة الحقيقة بنينة برشا وأجواء مزيانة في الهواء الطلق وحبيت هيك نصور لكم لقطات كيفاش قاعدين قعدتنا مزيانة على الآخر على الآخر. دونك كان عندكم وين تقعدوا في الهواء والله مش نورمال القعدة. دونك بعد ما روحت ارتحت شوية وكلمني راجلي قال لي هيا باش نهزك بحذا صاحبتك. دونك جاي هزني لهنا بعد المغرب بشوية مشينا الحقيقة. قعدت بحذاها شوية الصغار لعبوا لين شبعوا ونحن قعدنا مع بعضنا عدينا نهير والله العظيم وفيه معناتها بكله ما لقيتش وقت عرفت كل شيء في جرت بعضه. لهنا نقاها تحضر في الفريت تحضر في الملاوي عملتنا ملاوي وعملتنا شباتي مسكر مش ملاوي. دونك قلينا البطاطا وحضرت لك برشا فازات الحقيقة أني صورت لكم اللازم في اللازم كما تعرفوا حوصة الماكلة ديما الدنيا كي تلقاها الطيب ديما تلقاها الدنيا حايسة. دونك لهنا عملنا للصغيرات بطبيعة بجناهم هم علينا ومن بعد قعدنا ناكلوا. وبعد كي روحت للدار رجلي قال لي جيعان بطبيعة ماكلاش معانا. روحت عملت لهم حاجة جارية فيت في خاطر مطيبتش عملت لهم محمص بالخضرة وفيسع زادة طيبته ومشيت ديريكتومون مشيت قعدت حاصل وحطيت العشاء يغلي ومن بعد باش نحط لهم عشاهم يتعشاو وباش نركش على روحي وهذا كيك يتعدى النهار. ما نعرفش اسكو نتوما كيفاش يتعدى نهاركم حطوا لي في الكومنتات. دونك لهنا حبيت نصور لكم ما بعد ما حضر المحمص ريحته ياسر فاوحة ويشهي. دونك حطيت لهم كل واحد صحن وكل واحد وماكلته ومشيت قعدت على رواحتي. هذاك هو عشايتي حاجة جارية في الطقس تو بدا الماء بدا يبرد وكل. دونك أكلة معناتها ليلية تجي مش نورمال هكا. لهنا تهنيت عليهم حطيت لهم عشيتهم ومشيت ركزت كالعادة مسلسل بدا دونك كش نقعد نتفرج على المسلسل وكهو. ولهنا يكون الفيديو بتاعي وفي ما تنساش تخليوا لي رايكم وتقولوا لي كيفاش نتوما تعديوا نهاركم. اذا كان عجبكم الفيديو ما تنساش اللايك وتزيدوا تشجعوني على فيديوهات اخرين. على خير وبسلامة.